يلا line guys, make a line and lay up, lay up. في تمرين بنط هيك بس بيدش الطابة لفوق اللي بيجي ورا. هلا هيدي مش هون نسويها. يلا خلينا يطلعوا كلهم، كله يعمل lay up، صف واحد. خليهم ينظموا. شباب please اسمعوا وسيم. صف واحد شباب، lay ups. مهند مهند اسمع وسيم. يلا شباب صف واحد، صف واحد. شقيري شقيري، listen please. Next. يلا بسرعة next. Nice سميح. Nice. قرب أكتر مهند. Get closer مهند. قرب أكتر شواط، قرب أكتر. ركز يا سميح، ركز. ركز. كيف شلفتها هاي؟ شلفنج. And he scores. يلا فوت فوت lay up، فوت فوت غسان فوت فوت. هلا jump shots بدها قصة ثانية هاي. يعني close enough. بس ال lay up is simply just shooting the ball from under the basket, right? Laying up يعني بدك تعلي ايدك اعلى ما فيك وتحطها just lay. يعني can I just مش it's throw not a it? shot, it's not a shot, it's a layup. You have to lay it in. شفت كيف؟ ما بعرف. طلع. والله ما بعرف. مد ايدك على الاخر لفوق وبتحطها. بس من وين فيني نط؟ من وين لازم نط؟ شوف ال spot، ما طلع.